اركض برجلك فيهم والتمس قبسا، فإن مركب بياع النجوم رسا. اركض برجلك فيهم والتمس قبسا، فإن مركب بياع النجوم رسا. جرى إليه الذين الشيب أشعلهم، وقام يفرك عينيه الذين عسى. وحين يرسو نبي قرب حاضرة، يكون أول من يجري له البؤسا. خذ مثل ما أخذوا قلبين أو ثلثا، وسر إلى حيث صار القوم أو خمسا. يقال يسرج من أضواء جبهته كونا، ويذهل من أنواره الجلسا. فإن تبسم فالزم ثغره نظرا، وإن تكلم فاقطع عندها النفسا. حلو التفاتته مقرون حاجبه، وأفصح الناس إعرابا إذا نبسا. رقيق قلب كورد الفجر زينه، قطر الندى فوقه يرتج محتبسا. بدر جميل كما قد قال صاحبه، بدر على الأرض من عليائه انعكسا. إيماؤه شاهد في النحو مقتضب، وصمته لغة فصحى لمن درسا. وقوله معرب كالعقد منتظم، وهمسه كنسيم الصيف إن همسا. ما شد ثوب ضعيف معنفا أبدا، ولا هوت يده بالصوت أو حبسا. عيناه سكرتا دفء، ونظرته تجنن العقل إيماء إذا اختلسا. وريحه من جنان الله طيبة، وكفه مثل قلب الأم إن لمسا. وليس أجمل منه ذو مكورة، من العمائم والأبراد من لبسا. ولا كأحمد ألقى سرج صاهلة، ولا كأحمد أجرى راكبا فرسا. يوصى ببسمته في الطب من أكلت عينيه دمعته حزنا وابتأسا. ما عشبة في الصحارى مثل نظرته، ولا دواء كعينيه لمن تعسا. إن غاب يزداد شوق المؤمنين به، إليه كالغيث في قوم إذا احتبسا. نهاه من بعقيق الحلم رصعه، حتى عن الحاجب المعقود إن عبسا. قد عاش يبني برمل البحر طيبته، والموج يأكلها جزرا وما يئسا. قد عاش يبني برمل البحر طيبته، والموج يأكلها جزرا وما يئسا.